السلام عليكم ولاد الجواد وبنات الجواد، فين ما كنتم مرحبا بكم في القناة ديالي. ما تنساوش الاشتراك في القناه، ما تنساوش j'aime الفيديو، و اللي بغى الكشف الخاص ديالو مرحبا به والف مرحبا. دخلوا عندي الواتساب، الرقم دائما موجود لا في الفيديو ولا في صندوق الوصف. كنشكر التعليقات ديالكم الجميله، كنشكركم كاملين الناس اللي كيدخلوا عندي الواتساب وكيبغيو الكشف. مرحبا بكم والف مرحبا في اي وقت. اليوم غنشوفوا الفال ديال البنت الحنطيه، تسليم الله. فال ان شاء الله يكون حقاني، فال يكون مزيان. في الاول نبخروكم شوية بالعود. الصلاة والسلام على النبي الحبيب، الصلاة والسلام على النبي الحبيب. اليوم الفال ديال البنت الحنطيه، شوفوا الجديد عندك يا الحنطيه، بالخير وبالتيسير يا ربي ان شاء الله. الحنطيه كنشوف قلبك على غيار اولا على مشاكل عندك واقعه في هاد الايام هادي، في هاد المدة هادي كاين عندك مشاكل مغيرينك، مبدلين لك حالتك، متلفين لك ال moral. رجال الله ورجال الله، تخمامك بحاجة النصر وحاجة الخير على يد نتوى طويلة ولا على يد نتوى في يديها رزق، وانت هنا باغية داك الرزق، يعني في يديها رزق ليك غادي تمدولك جهد الله، وربي غادي ياتيك على من النصر وعلى من الفرح على يد الكزار. انت والذكر اللي معاه، انت والذكر اللي بينك وبينه راه واقع الغيار ولا واقع مشاكل. مازال ان شاء الله ربي غينصرك، مازال ان شاء الله ربي غادي يفتح عليك بيبان الخير. رجال الله ورجال الله، نتوكلوا على الله، نمشيو نشوفوا الفال ديال الحنطيه بطريقة مفصلة. الحنطيه قلبك على غير ولا مشاكل، على بيت فراشك اولا على زواجك. كنشوف اختي امور الزواج اولا امور بيت الفراش اللي راهي عندك معكسه وعندك عليها المشاكل وعندك عليها الغيار، وكاين شي حاجة ديال السحور وكاين حتى الشمته. الله يبعد علينا كل الشمات، والله يبعد علينا وعليكم كل حاجة اللي فيها الاذية ولا اي حاجة اللي فيها الشر ليكم يا ربي تبعد. يعطينا ربي الخير والتيسير ان شاء الله. ورجال الله هاد المشاكل وهاد الغيار مازال غتفتح. مازال كنشوف عندك النصرة على يد لاله مليكة وعلى يد الميمه عائشة هي الحنطيه. امور تجارتك او امور خدمتك كنشوف ميسر هاد الايام، كاين الرزق. كنشوف اختي فحال اللي غتعرضي ولا فحال اللي غديري انت عراضه. كنشوف اختي عندك وليمة، كاين شي حاجة ديال الخير غتجيك قريب. عاد خدمتي شي خدمة وعجباتك، اولا خديتي شي مكافأة على خدمتك ولا ربحتي رزيق من الخدمة ديالك. كنشوف اختي رزيق دخلنا على يد شغلنا ولا على يد خدمتنا، هاد الرزيق هذا حلال بجهد الله ورجال الله. مازال ربي غادي ياتينا من فضله، مازال الله ورجال الله. ولا كاينين شي جواد يطبعوا في الغايب ويبينوا الحق ويبينوا الحقوق. يا الحنطيه، يا الحنطيه، وشكون هاد الصفرة؟ شكون هاد الصفرة ديال الوجه اللي راه هي مع دياك واللي راه هي مع دياك؟ كنشوف اختي مديوره لك سحور اولا دايرة لك شي حاجة ديال التابعة وشي حاجة ديال تباطل اي حاجة عندك فيها الخير. دايرة لك اختي تحبيس الحال، دايرة لك التماريض، دايرة لك وقف الحال، ما تزيديش للقدام. عمر على الفرح ديالك ما يوقف. هادشي اللي خدمينو عاد تخدم الحنطيه. قبل ما كانش كيطلع لينا هادشي، ولكن كنشوف اختي كاينه صفرة دعوتها خايبة راها تابعك. كاينه مرا صفرة دعوتها خايبة راه هي تابعك وراه هي محبسه لك شغلك بجهد الله ورجال الله. مازال كيف كيقولوا وانقلب السحر على الساحر، مازال حقك غايبا، ومازال هادشي هذا اللي مديور لك غيتقلب عليها بالشر وغادي يتقلب عليها بالاذى ليها ولطنايتها. كنشوف اختي عاد تسمعي اخبار ويا ظالم ليك يوم، وعاد تسمعي عليها اخبار، وهاد الخبر هادي غتفرحك. اللهم لا شماتة. السحور اللي مديور لينا باش حالنا يوقف، باش رزقنا يقلال، باش صحتنا تطيح. ولكن هادشي هذا راه كيوقع لينا دابا. راك حاسه براسك عيانه، حاسه براسك راسك كيحرقك وعظامك كتفين، ما قاده ديري والو، ما قاده ديري حتى حاجة الحنطيه. ولكن بجهد الله مازال هادشي هذا اللي مديور لك وهاد الاعراض هادو الخايبين اللي مديورين لك مازال عندك عليهم. تيسيروا عندك عليهم الخير، مازال هادشي هذا كله غيرجع بالضد لهاديك السيدة اللي تابعك على الذكر. هي هاد الصفرة هادي كنشوفها تابعك على الذكر الابيض. هاد الصفرة من دمنا ولحمنا، مرا كبيرة بحال شغل خالتك اولا شغل عمتك. كنشوف اختي هاد الصفرة هادي اللي مأذياك في صحتك، معطلة عليك الزواج. كنشوف اختي حاجة منها تفكات وتربطات لك، كنشوف منك حاجة عطيتيها لها وخدمات لك بها حاجة ديال الشر. مازال الخير غيكون عندك على امور طابلة المخزن، على امور العتبة. انت يا والذكر اللي قاطع البحر، انت يا والذكر اللي بعيد على المدينة فين ساكنة وبعيد على البلاصة فين ساكنة، اللي بينك وبينه هضره وكلام في التليفون. مازال غنشوف غتوقفوا على طابلة المخزن وغتوقفوا على عتبة بجهة الله ورجال الله، وغيكون الخير وغيكون التيسير. اللي واقف عليك واقف عليك التباطيل، واقف عليك تحبسي داك السحور اللي مديور لك باش يحبس لك حالك. خاصو يحبس داك السحور باش الحال ديالنا يزيد القدام وباش رزقنا يبان. كنشوف اختي زيارة ولي الله صالح، زيارة ولي الله صالح غتكون لك بالخير وبالتيسير وبالنفع. الزيارة اللي جايك ديال الكحل تسليم الله، هما اللي طالعين، هما اللي طبعوا هذا النهار في الحنطيه. يا تسليم الله. كنشوف الكحل طابعين هذا النهار في كي الحنطيه، وهما اللي حكموا، هما اللي غلبوا، هما اللي جاو، هما اللي بغاو يحضروا. كنشوف اختي زيارة الكحل غتكون لينا بالعز وبالنصر وبالتيسير وبالرزق، وداك الحاجة اللي في غرضنا غادي تقضى وحقنا غيبان. الحق عند الله ما كيضيعش الحنطيه، وانت عارفه وانا عارف، انت عارفه وانا عارف الحق اللي عند الله ما كيضيعش، وربي عنده كل خير، وربي كيبين العلامة في كل من اذانا وفي كل من ظلم وليا. كنشوف اختي الذكر اللي انت بالك معاه وقلبك عليه بزاف، هو الذكر اللي تهوايا حنطي اولا معجون اللون كيف ما كنقولوا. كنشوف اختي قلبك عليه وبالك معاه بزاف، واخا هذه من مده وزمان ما هضرتو، من مده وزمان ما دارت بيناتكم الهضرة، اولا ما كنتو مع بعضياتكم، اولا ما تلاقيتوش. كنشوف اختي كاين حاجة الخصام وحاجه تحباس عندكم في الطريق، انت ما زدتي عنده هو ما زايد عندك، انت ما قاداش تزيدي وهو ما قادش يزيد. كنشوف اختي تخممنا في هاد الذكر هذا السمر، وهاد الذكر هذا السمر كنشوف عنده دابا نتوه وحده اخرى بينه وبينها هضره وكلام حتى هي في التليفون، ولكن مازال ما وصلش معاها لداكشي اللي وصل معاك انت. مازال حتى لدابا ما عطاتو راس الخيط، وحتى هو مازال حتى دابا ما عطاهاش راس الخيط، اصلا مازال راه تالف، وكيف قلبك عليه حتى هو قلبو عليك، مازال ربي غادي يفاجئها عليكم، ومازال ربي غادي ينصركم. وكنشوف مازال عندكم الجمعة والخير. الزواج اللي غيكون عندنا مع البيض غادي يكون، ولكن ماشي دابا. الزواج اللي مع الذكر الابيض غيكون ماشي دابا. الحنطيه طالعين لي عندك جوج ذكوره، واحد في حالك وواحد ابيض. ان شاء الله ورجال الله الخير والتيسير وحاجه الحلال غتكون عندنا مع الذكر الابيض، هو اللي غادي نديرو معاه نايا، هو اللي معاه كاين حاجة ديال الخير والتيسير. الحنطيه كنشوفك بحال كنتي معروضة، ولا بحال غديري عرضه، ولا بحال غي تلاقاي بناس بزاف في شي بلاصة، ولا غيجيو عندك. المهم كنشوفك مقابله مع ناس بزاف، وواحدة من دوك الناس بزاف ردي منها البال، قصيرة شعر كحل، القصيرة مولات الشعر كحل ردي منها البال، بحال غتجيب شي حاجة ترميها اولا غتدخل معاها شي حاجة. المهم غتكون هازه شي حاجة اللي عندنا عليها الاذى، ولا دخلت لعتبتنا ولا الا تلاقينا بها غنتاداو من مور ما نتلاقاوها. بجهد الله ورجال الله كنشوف انه مازال الخير غادي يتيسر، ومازال خدمتك غادي تيسر، ومازال رزقك غيجيك بالنويه وبلا نويه. كنشوف اختي غيجينا رزقنا بالنويه وبلا نويه، من عند البيضة، من عند المراة البيضة اللي حنا كان بينا وبينها شغل خدمة وشغل فلوس وشغل رزق، وكلشي تحبس وكلشي ضاع، ووقع بيناتكم صداع ومشاكل وغيار كبير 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 كبير. ولكن من بعد الامور بدات كتهدن، ومن بعد الامور بدات كترجع وكتصلح بحال الاول. هاد النتوه هادي ما باغا والو، باغا تلاقاك، باغا تشوفك، عرض عليك الهضرة ولا عرض عليك. الكلام، كتقول لك باغا نشوفك، باغا نهضر معاك، توكلي على الله وسيري عندها وما يكون غير الخير. كنشوفها بحال غتعرض عليك حاجة جديدة، ولا غتبين لك حاجة جديده، ولا غادي تعطيك طريق واحدة اخرى، لا يكون لك عندك فيها الرزق جديد، وعندنا يكون لك عندك فيها الخير والخمير والرزق الكثير والتيسير بجهد الله ورجال الله. حاجة الشمته اللي راه حنا مشموتين على خبر كنتسناوه ديال التليفون، خبار غادي يكون عندنا بالنصر وبالتيسير، مازال معطلة شويه، ولكن كاينه بجهد الله ورجال الله. كنشوف كاين قطوع البحر، وكاين شي حاجة ديال الرزق اللي غتكون بينك وبين الذكر اللي كيقطع البحر اللي بعيد، هو هاد الابيض اللي كانت تابعه الصفرة في الاول. كان هذا الفال ديال الحنطيه، فال خفيف. اللي بغى الكشف الخاص ديالو مرحبا بكم والف مرحبا، دخلوا عندي الواتساب و تماك نعطيو تفاصيل اكثر على الفال ديال كل واحد. ومرحبا بكم في اي وقت. ما تنساوش الاشتراك في القناة وجميل الفيديو. شكرا لكم.